طيب خلونا نتكلم عن الميرمرز. الميرمر بالنسبه لي شنو؟ هي عباره عن ابنورمال هارد ساوند، عباره عن ابنورمال او اديشنال هارد ساوند، يعني صوت اضافي بالنسبه لي. commonly used to denote a noise heard over the heart. يعني احنا ممكن نقول ان احنا سامعين ازعاج فوق القلب ده، انا المفروض اسمع ضربات القلب الاثنين اس 1 واس 2 لب ضب لب ضب لب ضب، لكن بسمع حاجه ثانيه معاهم. عموما اللامينر فلو بيكون سايلنت، يعني الدم بتاعي لو يكون ماشي باتجاه واحد كده لامينر بيكون سايلنت، ما عنده صوت في المشي بتاعه. لكن اذا كان في توربulent فلو بيعمل لك كرييت لي ساوند. يعني اقول توربulent معناتها فيه يعني في خلل في المشي بتاعي ولا كده. تمام. البلوت فلو بيمشي سريع 200. البلوت فلو سبيد وين ارتري اور هارت فالف نرويد، لما يكون الشريان بتاعي ضيق ولا الفالف بتاعي ضيق الدم بيمشي بسرعه اكبر، بيمشي بسرعه اكبر، بالتالي حيقوم زي تحسوا في ضرب كده بيناتهم بيطلع لك الصوت. طيب ذا كوز اوف كاردياك ميرمر لازم يكون في ديزيز في الهارت فالف، يعني ما في ميرمر الا يكون في ديزيز في الهارت فالف. يبقى الكوز اوف ميرمر هو شنو؟ هو ديزيز اوف ذا هارت فالف. تمام. when the orifice of the valve is narrowed اللي هو حصل له ستينوزيس ده بيجي طوالي ميرمر. اذا كان حصل لك ستينوزيس في الفالف في الحاله دي لما يكون المحل ضيق بيكون البلوت فلو حصل له اكسلريت، بيكون توربulent، بيكون ماشي سريع، بيكون بيطير كده ما بيناته. الحاجه الثانيه او يكون الفالف بتاعك يكون انكومبتنت، يكون ما كويس، ما بيقفل كويس، الدم بتاعك بيرجع ورا، سليك باك وورد، دي بيسميها ريجرجيتيشن. فالعموما الفالف ديزيز اثنين، يا اما ستينوزيس يا اما ريجرجيتيشن. ستينوزيس الفالف بتاعي بقى ضيق، بقى ما قادر يمشي لي الدم، وريجيرج اللي هو بقى ما قادر يقفل كويس، الدم بيرجع منه لفوق لورا. فهمت الفكره؟ طيب الهارت ميرمر اي فالف. طيب نشوف الفالفات حقاتنا. انا عندي الاورتيك والبلمونري مشاكلهم بتكون سوا. اذا حاصل لهم ستينوزيس بسمع الميرمر بتاعهم مع السيستول، اثناء ما انا بكون في السيستول مع السيستول بسمع الميرمر بتاعهم. تمام. طيب واذا كان عندهم انسفشنسي اللي هو ريجرجيتيشن بقوم بسمع مع الديستول. هناك المايتر والتراكيز بعكسهم، يعني في حاله الاستينوزيس انت بتسمع مع الديستول، هناك بتسمع مع السيستول. في حاله الانسفشنسي اللي هي ريجرجيتيشن بقول تسمع هنا مع السيستول، فهم عكس بعض. بس يبقى في حاله الاستينوزيس في ناس الاورتيك وناس البلمونري بسمع مع السيستول، لكن الترايكاسبيد والمايترال بسمع مع الديستول والعكس بيناتهم. وقعت الفكره؟ فالمرمر بالنسبه له هو عباره عن صوت بتاع خشخشه. عباره عن صوت بتاع شنو؟ عباره عن صوت بتاع خشخشه. هو عباره عن اديشنال هارت ساوند بيكون مع الفالف ديزيز.